ولازم يتحاسب. ابويا ما يبوك، انا ردت لعبها وراح جاب لي اياها. بابا، دور اصدقائي قاعد يتشاقون وياي، لا تخاف يمسح دموعك ابوي. انت كذاب، احنا لا نعرفك ولا انت تعرفنا، وانت واحد حرامي بقت هاي من عندي. اي صحيح، ابوك صاحبنا وقال خلنا نسوي لها مفاجأة، وهاي اللعابة الك. شكرا بابا، انت كلش فرحتني. يلا مشونا. اوقف، انت سويت الغراض الباكر من عندي وطيتني البته، انت جاي تسوي. اوقف، انت ما راح يروح لك شيء، والغراض اللي طيتهن هسه اعطيك فلوسن، بس انت سولف لي ليش بقيت وقلت انا ما بايع. سيدي انا راح اسولف لك، كنت مريضه مرض السرطان وطلبت هاي اللعبة، ما عندي امكانية، ما عندي منين اجيب لها، فاضطريت ابوك واجيب لها. كان حكيت او جيتني او جيت لهذا الشخص، ما حد راح يقصر وياك، ليش تمد ايدك وتبوك؟ انت جاي تتعاطف وياه اعطوني فلوسي، وهذا الشخص لازم يتعاقب، واذا ما عاقبته انت اشتكي عليك. سيدي اترجاك، كنت مريضه وهي حالتي انت شفتها، كنت اخذني لسجن يعني يظل لها، وانا متاكد ما حد يساعد واحد بهالوقت هذا. انا راح اسامحك مو لخاطرك، الخاطر بنتك، بس بعد لا تسويها، وهاي فلوس اللعابه الباقية منك. انا مو على الفلوس، انت جاي تسويه ترى غلط، انت هذا اذا ما تسجنه ترى باكر عقبه يعيدها ويسوي غيرها. من الاخير اذا ما تاخذه قدامي ترى هسه اشتكي عليك. راح اخذه، راح اخذه، يلا روح. سيدي والله بعد ما اسويها، والله بعد ما اسوي. اوقف يا ولد، يا ولد اوقف، اوقف لك حرام انت تفوقنا، اوقف. سيدي يلا خذني. انا ما راح اخذك لان انت انقذت حياتي. لا ترف علي.